اي نوض نوض، دق دق، كنت وتهدر على العراس وعندك طفل قريب يربي ال moustache. اش كاين ثاني؟ لا اعراس لا سيدي زكري، روح قيلني الصباح، ما عنديش حق الحفاظ. هذا راهو التيك توك اللي تبات تتفرج فيه وتسهر معاه، خاصك كان تولي تشحن وتبعث السبوعه في سبيل الله. والله قصيخي، انت مش كنتي غضبانه في دار بيك؟ شكون جابك؟ انت اللي كنتي مطلق روحك في الاحلام وقاتل روحك بالتخطيط، وعلى الاخر ما كان حد شيء. نضت لقيت الطاهر ولد حمامه مقابلني، قلت راه ما كاش مستخسرتها في وجهك. انت تقشير عمرك ما شريتيش وتسرق في تاع باش وزيد تقطع فيه من جهة الاسبوع الكبير وتحاول ندير لك المكياج غرايبك يا الحي. خلاص خلاص، برك برا طيب قهوه، هات برك نقولوا كلمة تحلي بها مشروع. A few moments later. الناس تخدم تلم ونحن في الهم. هديها ترف وينازع من قوة ما يصبح على ماما قدام وزيد يغيظها الحال، حتى روحها اميره خي حاله يا اخي. حتى حل، لازم نفكر ندير جمعية نسميها خطه في الرجال ونشوف الطرح كيفاه يخمم، بعد ندير لهم contre خطه. قولي تقول بعثتها طيب في ملوخية، طابتش القهوة ولا؟ تشرب الراهج من زينك وعينك تشرب، هي هنروح الكوزينة ما تقوليش. ليه فصلوا عزرين تاع تمتيم مرتي وحافظها، يغطسوها في مزمزم يخرجوها تبقى حاجب طالع حاجب هابط. قهوة بردت تاع راجل عام باش تجي. A few moments later. ها جينا قعدنا واستنينا والتو الكاس تاع القهوة ما حطيتيش. هي سمير نسحل ونقول مولا بيتي ورويجلي وتاج راسي، ما عجبتكش سولف برا البراءة هي تعدل لك حوالك، طالقة في دار بيها لازت عندك دقيق. شكون براءة هذه؟ شكون اللي منها؟ براءة تو ما تجننيش يرحم والديك يا سمير، اللي ظل تكبس لها في اللايفات وما قلتش ليا كيفاه دعمها بأسد ذي. يقول لي من الاول تاع l'esthétique هذه كان يتبع فيها، على جال كنتي بان نعاودك ال pare-chocs والبيبان. سمير ما تهبلنيش يا سمير، من وين تتبع فيهم انت الحوايج ذي؟ ترك كبير، احشم على عرضك شوي ولا طلقني وتهنى وهنيني معاك. يا بنتي ها حشمي، صباح صباح سيدي، انا قلت كاني كنت نتبع فيها على جال كنت. حشمش، الناس انتاج قراي تصلي وتسبح في المساجد وانت حاكم واد الغرم مشي الغرائم. يا مجري لا يقتلني. توم وجيري لا يرقدوا لا خلونا نسترقد.